بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح وعلى خير. اليوم راح نشارك معاكم حفل التخرج بن خالي، نقول له بالبركة عليك، عقبال النجاحات الاخرى ان شاء الله، عقوبه الخدمة ان شاء الله يا ربي، والعقوبة لكل طالب وطالبه، ربي يعيشهم هذه الفرحة هذا النجاح، والعقوبة لاصحاب البكالوريا ان شاء الله يفرحونا ويفرحوا والديهم يا رب. هنا راح نوريكم واش داروا، تدوا افكار، تدوا يعني بعض المقتطفات ديكورات. بالنسبة هنا لدار ف la salle رحمه اللي في خط الواد، هذا هو بالنسبة للديكور، بالنسبة يعني الحلويات واش كانت كاينه، واكثريه حلويات تقليدية ما شاء الله، عقبت مزينها، عقبت تهبل. هنا قلت لكم راح تدوا افكار، ممكن يعني كاش وحده رايحة تتخرج.